السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الطير الحب أو البادجي مشهور، ربيته قبل فترة، هو أليف وأكثر شي تقعد وياه بغرفة بحالك إذا تحب تعلمه يتكلم. أنا تقريبا من أقعد يمه 10 دقائق كلها أثناء أنطيه الكلام أقول له السلام، أقول له سلام أنطيه أكل، سلام أنطيه أكل، سلام أنطيه أكل، تقريبا 10 دقائق ربع ساعة بس أتكلم وياه وما أمل وما أنتظر رأسا النتيجة، يحتاج وقت وايد. فمن تتكلم وياه بالأخير هو راح ينطق الكلمة سلام إذا احتاج الأكل، وبهالحالة يتعود. وكل ما كنت قريب منه وتتعامل وياه بهدوء، حتى نبرة الصوت تصير هادئة، تتكلم معاه هو راح يتوالف وياك وراح يتعلق بيك بشيء غريب، راح يتولع بصاحبه. والذكر أسهل بالترويض من الأنثى، يتألف أكثر.